ولي وليمضوا سبيلا من صنف ولي ولما يشعرني من صرخ يولي منبوك سر مني منبوك سر مني من صرخ يولي يا من صرخ يولي منبوك سر مني منبوك سر مني من صرخ يولي يا من صرخ يولي من صرخ يولي صرخ وليمضوا سبيلا من صرخ ولما يشعرني من صرخ يولي منبوك سر مني منبوك سر مني من صرخ يولي يا من صرخ يولي منبوك سر مني منبوك سر مني من صرخ يولي يا من صرخ يولي من صرخ يولي صرخ وليمضوا سبيلا من صرخ ولما يشعرني
من صرمخ يولي من بود سر المهدي من بود سر المهدي من صرمخ يولي يا من صرمخ يولي من صرمخ يولي وليمضوا سبيلا من صرمخ يولي ولما يشعرني من صرمخ يولي من بود سر المهدي من بود سر المهدي من صرمخ يولي يا من صرمخ يولي من بود سر المهدي من بود سر المهدي من صرمخ يولي يا من صرمخ يولي من صرمخ يولي صرمخ يولي وليمضوا سبيلا من صرمخ يولي ولما يشعرني من صرمخ يولي من بود سر المهدي من بود سر المهدي من صرمخ يولي يا من صرمخ يولي من بود سر المهدي من بود سر المهدي من صرمخ يولي يا من صرمخ يولي من صرمخ يولي صرمخ
انصر مخني ولي منبوك سر ملي منبوك سر ملي انصر مخني ولي يا انصر مخني ولي